Hello hello، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. Alors رجعت لكم اليوم فيديو جديده. هاد la vidéo demandاتها مني وحده، قالت لي ديري لي جولة في محلات الحوايج تاع العرايس لي يكرو تصديره et tout. رحت لك القهوة شرقي ودرت لك هاد الجولة الخفيفة ظريفه، ان شاء الله تعجبك. وما تنساوش اللي تتفرج دير j'aime، commentaire وتت abonna عندي في la chaîne. راهم جايين d'autres vidéos يهموا العرايس ان شاء الله. Je vais partager avec vous واش راني م préparer انا ان شاء الله. اذا عجبكم هاد la vidéo ما تنساوش تدعموه وت partagيوه تانيت هكا باش نوصلوا ل 1K ان شاء الله. و voilà، je tiens à préciser بلي هاد الحوانت لقيت نصهم مغلوقين، يعني درت لكم غير زوج حوانت برك. ان شاء الله ندير لكم جولة واحدة اخرى. هنا هاد البازار هو الاول يكون في قهوة شرقي en face l'arrêt تاع ترامواي. هاي ليك تلقاو الدخلة تاعها بهاد les robes تاع les invitées. Voilà، هنا zoomيت لكم على وحده تشوفوها. وهنا تكري القفاطن، تكري les robes soirée، les robes blanches، les caracos، les robes تاع les fiançailles. عندها même les invités تقدروا تكرو عندها. وهاد la page انستغرام تاعها عطاتها لي هاد المراة واسمها دار الافراح officiel في الانستغرام، وفي الفيسبوك اسمها دار الافراح فاتحه، وبين الكلمة والكلمة ديروا tiret du huit، دار tiret الافراح tiret officiel tiret. Voilà هكا. وعندها هاد القفطان هذا بزاف coup de cœur، جايب la traîne تاعو من اللور. عندها هاد les kabyles، normalement تصيبو في الانستغرام تاعها les prix، و les prix تاعها قالت لي يبداو les invités تبدا تكري لهم من 100,000 وطلع، و les robes soirée يبداو من 800 مليون وعلى حساب الموديل اللي خيرتيه نتيا. Voilà، عندها هنا هاد ال kabyle بزاف شابه عجبتني. عندها بالبرنوس وعندها لي كونو simples، عندها même les caracos هادو بزاف شابين. عندها هادي coup de cœur، هادي vraiment تلبسيها تخرجي une princesse. Normalement هادي تتكرا بمليون. وعندها les accessoires تاعها، هاي ليك هادي وهرانيه، عندها هادي وعندها un autre modèle. Voilà هذا، وعندها même النايلي دوك يجي شغل حبست لكم هنا باش تشوفوا. عندها هادي النايلي، عندها الشاوي، وعندها تاني le choix كامل في les couleurs، عندها بزاف. دخلوا la page تاعها انستغرام وشوفوا. هنا les robes blanches هنا واقيلا تبدا ب1,500,000، تكري لك بالبرنوس بال bouquet de fleurs و les accessoires، التاج، وتحبي قالت لكم نزيد لكم معاها الصباط و sac comme cadeau كي تكرو عندها. عندها même هذيك تكري لكم القعده، هاي ليك. Voilà راني نوري لكم فيها هاد القعدة 2 ملايين، فيها الكرسي وفيها واحد ال cercle كبير مشبح ب les fleurs. هاو ليك دوك تشوفوه. Voilà هاو كيفاش يخرج واقف، وعندها معاه deux tables بالضو كامل هكا. قالت لي هاد la robe تاني تاع les fiançailles بزاف شابه. عندها هاد le caftan، وهذا ما كان واش صورت عندها. وتاني تصورت لكم في حانوت واحد اخر عنده les prix تاني moins cher على هكا، mais ما عندوش بزاف variété de choix كيما هاد المرة هادي اللي عندها بزاف، و même الغاشي عندها هادي كتر. Voilà هادي جاية في le premier، والفيديو اللي من اللور الاخرى جاية في ال sous-sol. تلقاو بازارات معمرين بهاد لي يكري، وانا درت لكم جولة خفيفة ظريفة عندهم تشوفوا واش كاين. Voilà عندهم هاد les caracos بزاف شابين، تحبوهم بسراولهم، تحبوا بهداك السروال doré تبدل لكم. هذا nouveau modèle شباب تاع الخياطة ماشي ليك. الجوهر حرة تاع هذا 3 ملايين ونص، 3.5. Une seule fois، une seule. هادو كامل une fois. Même هادية تاع 1500. وهاد الكغونة هادي شابة. الكرا تاعها شحال؟ راهي 800 دينار. وهادو ما تاع الحنة شحال تكروهم؟ 200,000. 200. كاين هذا كاين هذا زوج. انا هذا. شباب، même هادو القاعدة تاعهم تكروها 200,000. Non. واسمو الطبق هذاك ال orange، ال jaune برك اللي 200. 200. Complet 350. D'accord. Complet، هادي complet. لا لا، غير هاد ال jaune مع هاد les accessoires. Non، هذه complet 350. معناتها هادي. اه، هادي كامل قاعدة مليحه. آه. كيما حبيتي. ماشي لازم تحطها. اه، وهادو ما شحال تكروهم؟ ها؟ هادو ما شحال؟ كيف كيف. 200. هذيك la veste شابه خير. هادي veste.